ها هذا في نهار 16 تحلو. وحده تقول لك لا اله الا الله كلي تجي تخرجتها على الاسلام. ما كي يخسي شبيك، حتى في الجزائر راهم يديروا الشجرة وراهم يديروا لا نويل. حق ربي حتى في l'Algérie راهم دايرين الشجرة ودايرين النوال ودايرين كلش، دايرين العجب اللي ما درتش انا راهم دايرينها في l'Algérie. شبيك يا حبيبتي زعما طايحتها عليا. تعرفوا ربي غير عند كارولين، منا ومنا تضلوا تودروا في ربي كاع ما تعرفوهش، غير تجوا عند كارولين يبيع لكم الاسلام والمسلمين، تقول تراني مع هذوك اللي ما يتسماوش بسم الله الرحمن الرحيم. حق ربي ماني نزيد عليكم، صافي غير نحل ال live يبان لهم الصلاة ويبان لهم. مرة درت لهم live قلت لهم ها من الكتبات اللي راني نقراو فيهم طاحوا عليا، مكاش كيما القران. ها اختي علاش قلت لك معليش زيدي تثقفي زيادة. بسم الله الرحمن الرحيم. هما العطايا دايرينها fixe عندهم، تاليه فيهم رافده هذاك التليفون الايفون 17 خلعت طزه، تعرفي طزه كي ندخل السناب شات، كي ندخل السناب شات وندخل كسموها سناب شات وتدخلي ال location Algeria، تشوفي البلايص اللي فيهم اللي راهم حمرين بزاف وتكليكي. غير 15 سنة 16 سنة بالايفونات الهزان الترمان. شبيكي يا اختي؟